Yeah. تعرف العراقي SK and group. Yeah. عرف الصداقة، إذا تحب تفتح الرب قرب، إذا تحب ترجع تكتب تقول له تعال جرب، ما تشبع من هذا تربع عندك تتهان. شخصنا شخصية بس سلبية بكل مكان، باتمان قبل كان رفع الرقم الرب هذا فنان، أمثل حياتك خلط القهوة بالفنجان، والجملة تطهر لك أنا شتهم برا، التحدي أسهل السهل خليك الحبيب وهجرة، تحاول تتهجم علي وانت تبديس، كلامك سخيف يا أخي جدا شوية حس لك ها. اتذكر انت عبارة عن جمهور، لا تتعالى على اللي سواك لا دوسك يا عصفور. هذا بيت خلونا هجر وواجع سيطر من اول على البيت، بعدين ارجع سبني. اتذكر هذا اللي سويتك، هذا اللي هندست لك، افتح كتابك وراجع. انت مثل تشلب ولا تروح شفتم بك يا ابني ابني ابني. طبعا part واحد كلش كافي عليك. وقف خاف نكت اختك بالفيس، والبوستات الزينة ناكت امك، والفضايح الحلوة. خلينيش عارضك هنا بسكت بسيط. انت ليش تحب ترقع بالقندره؟ فهمني ليش؟ هوايتك هي هاي هوايتك؟ شو اكلت قندره من عندي وسحلتك بالشارع وسلمتك بوكسات. اثنين حاولت تخربني من ايمن توفيس وما قدرت. قلت له اجيب لك برنتات على كارثة. يحكي عليك وهم ما قدرت تسوي شي. طيب الرقعة قندره ثانية، هالمرة مو من عندي، من ال wrong way team، وطردوك برا. هسه عوف هالحكي كله، ندخل بموضوع مهم. اعتذارك ل MC حيدر شنو؟ خرعت خضرة هذه يعني؟ زين انت مو قلت MC حيدر ابو الاوفيتات وتسبي وترجع لي و24 ساعة، شكو ضايفه وتتلوق لنا امك MC حيدر مثل قبل؟ يوفاني ما انزل راسي الك واقول اسمك، الناس تعرفك وتعرف ايش لك شنو، تعرفك على حقيقتك لوقي من نوع دسات. زين شكو هسه تروح تتلوق لعبد الله اللي سيسكو وتضيفه ل HB كلهم، وانت كنت 24 ساعة تفشر عليهم وتسبهم لو غيرك يعني. نسيت؟ الفضايح هاي كلها المفروض طم راسك بالتراب. بعد هالجزء، الجزء الثاني اذا فكت حلقك مرة ثانية ما زعل diss، فضايح بس رقع. بس اتذكر ترى انت عبارة عن جمهور، ركز هنا، عبارة عن جمهور، لا تقدم ولا تأخر. انت مستمع بعيد كلش عن الراب، يعني اضربك بالقندرة ما تفك حقك، قندرة ثالثة مني يعني. على كل خليه يدوله بكل سمك، ما اقول اسمك. يلا زلمطح، peace out motherfuckers.